بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش راكم حباباتي؟ لاباس. اليوم ان شاء الله جيتكم بال courgette محشيه ولا الكوسه، ان شاء الله يعني تجربوها حباباتي وتجي ما شاء الله. ما نطولش عليكم، نجوزو مباشرة. اول حاجة نبدا بها نجيبوا حبيبه تاع courgette يكونوا شوية متوسطين الحجم، يعني ما يكونوش صغار. نحيو لهم الراس تاعهم ونغسلوهم bien بالطبع ونقيوهم ونحي لهم الراس. من بعد نحكموا كل حبه نفتحوها في المنتصف، ماشي للطرف كامل، يعني نديروا لها فتحه برك من الفوق للتحت ونروحوا نقليوها. نجيبوا مقلة نديروا فيها شوية زيت، كمية يعني لاباس بها من الزيت. نحطوا هذوك الحبيبات نتاع ال courgette يتقلاو كامل من الجوانب، وحنايا و même temps نروحوا نوجدوا la farce اللي نديروها داخل هذه la courgette. من بعد نجيبوا مقلة واحدة اخرى باش نحضروا فيها الحشو ديالنا. عندي شوية لحم مفروم viande hachée، نخلوه يتقلى مليح. من بعد نزيدوا عليه حبيبه نتاع بصل تكون كبيرة شوية، نخليهم يتقلاو. ومن بعد نزيد نجيب 3 فصوص تاع الثوم، نقليوهم كامل مع بعض. نضيفوا لهم دوكا حبيبه كبيرة نتاع طوماطيش مقطعه صغير، مع دوكا نبداو نضيفوا les épices. عندنا شوية نتاع الملح، نزيدو نضيفوا مغرف صغيرة راس الحانوت ونص مغرف صغيرة فلفل اسود. بعد ما خياتي قليت هذيك ال courgette وطابت لي هذيك la farce، واش ندير؟ نحكم هذيك الحبيبة تاع ال courgette بعد ما تبرد تماما، نسيي نخوي لها الفراغ تاعها من داخل، نحي لها يعني هذاك اللب تاع ال courgette ونعمرها ب la farce اللي درناها. هاي ليك نكملوا نعمروها كاع بهذيك la viande hachée. نكمل كامل خياتي الكمية نعمرها داخل ال courgette ونعاود نولي لكم ان شاء الله. من بعد ما كملت عمرتهم كامل، نجيب صينية اللي تدخل الفرن، نستف كامل هذيك la courgette اللي درتها اللي حشيتها بال viande hachée والبصل، نستفهم كامل. ومن بعد واش ندير؟ انا عندي 2 كيسان تاع الماء درت فيهم مغرفه تاع طوماطيش، سنينه ثوم ومكعب تاع الجومبو. ومن بعد نغطيهم بورق الطهي ونديرهم يطيبوا. هاي لك حباباتي النتيجة النهائية نتاع ال courgette المحشيه اللي درتها معاكم. وانا كاضافه زدت درت معاها شوية تاع الروز، وكاين اللي تحب دير لها بطاطا مقلية ولا كل وحده واش تحب ترافقها بها. ان شاء الله خياتي كامل تجربوها وتنال اعجابكم، ما تنساونيش ب like واشتراك في القناة فضلا وليس امرا.